ليا الشرف ان ده يبقى ابويا. يا حبيبتي ربنا يخليه ليكي، ربنا يخليه ليكي يا خديجة ويخليكم ليه، لأن باباكم مات خلاص. اصل هو القطر يعني ربنا يحمي الناس. الصوره بشعه مم. وخلاص هو هينتهي وهيقابل ربنا وبنته. خلاص المشكله في اللي بعد كده، النشء اللي بقيه اخواتها ووالدتها، ان تشوفي كده يعني والدك او اختك قدام. انما لو موت عادي، موت عادي خلاص كلنا معرضين، مات وخلاص. انما الالم والطريقه البشعه اللي هي كانت مفروضه، الحمد لله والشكر لله على نعمه على العيال اللي هي واولادي وزوجته، ان ربنا نجاني عشان خاطر العيال دي. ونعم بالله. أول حاجة زوجتك قالتها لحضرتك بعد ما طلعتوا إيه؟ والله هي قعدت تبكي، الله تبكي يكون في خالص عونها. خالص خالص. هو موقف صعب ربنا الله ما يكون يكتبه في على حد. عونها. الله يكون في عونها. اه وبقية أسرة حضرتك بقى واللي كنتوا رايحين لهم زيارة أصلا انا اقول علشان لحضرتك يشوفوك. سر لسه بقوله، يعني اول مره. اتفضل. انا روحت يوم الاحد، مم. وصلنا الساعه 3 4 يا رب، وصلنا الساعه 4 البيت المنزل. مم. انا نبهت عليهم ممنوع حد يجيب سير، خلاص واحنا ربنا نجانا وخلاص. في اعتقاد مني ان ما حدش صور. انا مشيت بقول لحضرتك اتحركت مفيش 3 ثواني كان مسرح العمليات كان لم يكن. خلاص القطر اتحرك واحنا ركبنا وخلاص. خلاص لا عمامك ولا اخوالك ولا خالاتك ولا عماتك خالص، ربنا سترها. نستر نفسنا بقى ونحاسب نفسنا، نراجع نفسنا. يا اما ديت ابتلاء لرفع الدرجه، ما انتش قادر توصل بالصلاه والزكاه والعباده والمعروف والحوار ده، فربنا ابتلاك عشان ترجع له. خدت بال حضرتك؟ اتفاجئت بعد يومين. اولادي طبعا زي كل الاولاد متعلقين بالنت والحوار والفيسبوك والسوشيال ميديا. طبعا انا يعني معلوماتي بسيطه، فالمهم بيفتح قال لك خد يا مولانا عبد الرحمن في ثانيه ثانوي، خد يا مولانا شوف الحوار. اتفاجئنا طبعا نتصور. الناس اللي معايا في الشارع، يا عم الشيخ ده انت؟ عرفوا حضرتك ها؟ الصوره. قلت له لا يخلق مش شبه 40. قال له ده انت، قال ده انت البروفه اللي انت جاي فيه تيشيرت والبنطلون والكوتشي. فانا قلت له يعني هو المصنع اللي عمل ده خلاص هو عمل نسخه واحده وخلاص يخلق مش شبه 40. والله بكلم حضرتك زي ما بقول لحضرتك كده. لا مصدق حضرتك لأن احنا عارفينك إنك اقرب اختفيت الناس فترة فعلا. اقرب الناس اقتنعوا. اقتنعوا إن مش حضرتك اقتنعوا اللي في الفيديو ده. كلامي مقنع. يعني يا ربنا مديني يعني لغه اقناع الحمد لله الى حد ما. فالمهم جت زوجة اخويا واولادها كانوا في زياره عند والدها، فشافوا الموقع وقال لك لا ده ابو كريم. يمين شمال جم برضو اقنعتهم زي كده. وبعد كده اللي فجر العمليه الزوجه انهارت من البكاء. من كتر الكلام قدامها طبعا والموقف كان صعب. رجع الشريط بمحتواه، فطبعا هي غصب عنها انهارت بقى في البكاء. فايه اكدوا الحوار. ليا الشرف ان ده يبقى ابويا. يا حبيبتي ربنا يخليه ليكي، ربنا يخليه ليكي يا خديجة ويخليكم ليه، لأن باباكم مات خلاص. اصل هو القطر يعني ربنا يحمي الناس. الصوره بشعه وخلاص هو هينتهي وهيقابل ربنا وبنته. خلاص المشكله في اللي بعد كده، النشء اللي بقيه اخواتها ووالدتها، ان تشوفي كده يعني والدك او اختك قدام. انما لو موت عادي، موت عادي خلاص كلنا معرضين، مات وخلاص. انما الالم والطريقه البشعه اللي هي كانت مفروضه، الحمد لله والشكر لله على نعمه على العيال اللي هي واولادي وزوجته، ان ربنا نجاني عشان خاطر العيال دي. ونعم بالله. أول حاجة زوجتك قالتها لحضرتك بعد ما طلعتوا إيه؟ والله هي قعدت تبكي، الله تبكي يكون في خالص عونها. خالص خالص. هو موقف صعب ربنا الله ما يكون يكتبه في على عونها. حد. الله يكون في عونها. وبقية أسرة حضرتك بقى واللي كنتوا رايحين لهم زيارة أصلا انا اقول علشان لحضرتك يشوفوك. سر لسه بقوله، يعني اول مره. اتفضل. انا روحت يوم الاحد، وصلنا الساعه 3 4 يا رب، وصلنا الساعه 4 البيت المنزل. انا نبهت عليهم ممنوع حد يجيب سير، خلاص واحنا ربنا نجانا وخلاص. في اعتقاد مني ان ما حدش صور. انا مشيت بقول لحضرتك اتحركت مفيش 3 ثواني كان مسرح العمليات كان لم يكن. خلاص القطر اتحرك واحنا ركبنا وخلاص. خلاص لا عمامك ولا اخوالك ولا خالاتك ولا عماتك خالص، ربنا سترها. نستر نفسنا بقى ونحاسب نفسنا، نراجع نفسنا. يا اما ديت ابتلاء لرفع الدرجه، ما انتش قادر توصل بالصلاه والزكاه والعباده والمعروف والحوار ده، فربنا ابتلاك عشان ترجع له. خدت بال حضرتك؟ اتفاجئت بعد يومين. اولادي طبعا زي كل الاولاد متعلقين بالنت والحوار والفيسبوك والسوشيال ميديا.
طبعا انا يعني معلوماتي بسيطه، فالمهم بيفتح قال لك خد يا مولانا عبد الرحمن في ثانيه ثانوي، خد يا مولانا شوف الحوار. اتفاجئنا طبعا نتصور الناس اللي معايا في الشارع، يا عم الشيخ ده انت؟ عرفوا حضرتك؟ الصوره. قلت له لا يخلق مش شبه 40. قال له ده انت